السلام عليكم متتبعين ديالنا. اول حاجة كنبغيو نشكركم كاملين صراحة على التشجيعات ديالكم، على les abonnés ديالكم، على les commentaires الزوينين كاملين. صراحة تحية لكم كبيرة والله، شكرا لكم بزاف. بالنسبة للناس الداخلة ارض الوطن ولا اللي على برا، مرحبا بكم كاملين. كلشي عندنا بحال بحال الحمد لله، راه كنحسبوا لكلشي. قد جا الانسان المحل قد ما جاش راه مرحبا به. بالنسبة لهاد المطروز راه تكلفنا المولاه بكل شيء. بالنسبة هنايا ل petit coussin راه درنا ب les moulinés les bonbons. دابا على حساب الموديل اللي بغيتي، مثلا بغيتي تدخل هاد اللسانات راه كتدخلهم في البوردو، بغيتيهم في ال doré كديرهم. اللوان راه فيه شي 4 الوان ولا 5 الوان في ال uni. بالنسبة لهاد المطروز راه فيه شوية الموزونه وكيجي زوين الصراحة. راه خدمناه حتى في ال beige d'eau في ال bleu ciel، مشى على برا لا هنايا في ارض الوطن لا خارج ارض الوطن، مشى على اوروبا حتى هي راه صيفطناه عليها الحمد لله وجا زوين. بالنسبة لل départ راه درناه بحالو بحال الخد ديال petit coussin، بحال الخد ديال الكبير. بالنسبة لهاد les cales d'eau راه درناهم هنايا تا هما ب les moulinés بالعقيق، وال face اللور راه درناه simple. وانت كتبغي تقلب هنا بغيتي تقلبو هنا اللي عجبك. بالنسبة لل matelassé راه جا زوين الصراحة، والعود تا هو جا غير verni ماشي pistolet، جا الصراحة زوين. هاد الموديل ديال العود بوجا بوجا جا زوين في الصراحة. راه شي 4 الصالونات غادي نشاركهم معاكم، حيت ما كاينش شوية الوقت والصراحة كاينه شوية الخدمة، داكشي علاش شي 4 الصالونات دابا كلهم verni ما دايرينش les pistolets. بالنسبة لهنا راه درنا مضمه امواج غادية طالعه مع الخد ديال امواج جات الوسط. بالنسبة اللي درناه مضمه هو اللي درناه الفرماجه باش نكاسيو ال uni، باش يبقى غادي ما يغلب لا uni ما يغلب مزوق، ديما يبقاو غادي نفس ال rythme. وال cale d'eau راه ما كندرقوش الزواقه ديال العود ديال الفرماجه، ونفس الوقت كنديروها بحال الفرماجه. وال petit coussin راه دابا هنايا هاد الموديل عطانا هاد الشكل هذا، هاد الفصاله ديال هاد الصالون عطاتنا هاد الشكل. واي فصاله في شي صالون اخر كدير لها ال schéma ديالها وكتقترح على ال client اش يديروا، وعجبهم الاقتراح هذيك كانوا مصممين على الاقتراح ديالهم، راه ما كاينش مشكل. واي استفسار راه مرحبا بكلشي، ماشي بالضروري اللي سولنا راه غنخدموا ليه، اي حاجة بغى ال client راه مرحبا. وهنايا راه في ال face راه درنا جيت chargement، يعني درنا ال matelassé في الماطله كاملة ما دخلنا فيها حتى حاجة، حيت صغيرة فيها 1.60 متر، وجاو في جنبها الفرماجات. وهنايا ال matelassé راه double couture، راه 2 خياطات، هذا راه مخيطينو في الماكينة ما مخيطينوش في الشركة، حيت الشركة كاين éponge غير ديال 2 سنتيم، ديال نص سنتيم عفوا، ما كاينش ديال سنتيم، هذا كنخيطوه حنا ديال السنتيم، وديال الشركة كاين نص سنتيم، حيت ال talon ما بعيدش على البلاكه. وفي الدخلة راه درنا بحال اليمين بحال اليسار، بحال نفس ال départ باش يجيو بحال. بالنسبة للخاميه، الخاميه الا كان عندك ال plafond راه كدير على هاد الطريقة هادي، ما كانش ال plafond راه كديرها croisé. جا تبارك الله جا شي حاجة زوينة. وال vernis كاين هاد ال vernis، وكاين ال vernis كيكون مغلوق عليه شوية كريمي. بالنسبة للخاميه راه درناها ب les moulinés حتى هي بالعقيق ب les strass، جا تبارك الله زوين، جات الخاميه زوينة. وملي كيكون عندك plafond كتجي الخاميه زوينة الصراحة. بهاد les panneaux هنايا، وكيدرق القبص، السكة كيدرق القبص. مني ما كيكونش عندنا القبص كتعلق face، ما يمكنش نديروها بحال هكا، كتجي croisé، كتجي هاد الفراشة داخله في اختها. هنايا كنديروها بحال هكا les panneaux، كيبقى لينا هاد الوسط هذا كتبقى تبان الخميره فيها واحد les strass ما كيبانوش مع التليفون. بالنسبة لهاد المطروز راه عندنا فيه 3 الالوان، فيه هاد الباج، فيه ال beige taupe، وفيه ال bleu ciel. تقريبا هاد الباج راه قرب يسالي، ما بقاش فيه بزاف.